الزاوية اليسرى. جول. أنت زعلان يا رونالدو أم ماذا؟ موراتا بعيد عليك في التهديف، عنده 5 أهداف، الريال متفوق بهدف مقابل 0. موراتا يفعلها، يسدد كرة من أروع ما يكون على يسار الحارس في الزاوية البعيدة من هناك. هدف ولا أروع من موراتا. سلام. جول للريال عند الدقيقة ال5 من انطلاقة الشوط الأول من هذه المباراة. هو 5 أهداف الفارو موراتا الذي يفتح اللعب الآن عندما يسجل بهذا الشكل في هذا التوقيت بالذات المبكر. زيدان كان عارف بأن المهمة صعبة، لذلك فرح بهذا الشكل حتى تغطية أو ناتشو هنا في التغطية بصعوبة. زادت الخطورة، الحكم لم يقل شيئا. كرة خطيرة لديبور على الجهة اليسرى. جول. جول. فعلها جوسلو. يا سلام، وكيف فعلها جوسلو بالدقة والروعة والبراعة. يا سلام. ديبورتيفو لا كورونيا يبعث المباراة من جديد. يا له من خطأ على مستوى دفاع الريال. في الريال لا يخطئ الدفاع بهذا الشكل. المدافع لا يمكن له ان يحتفظ بالكرة بهذا الشكل يا كازيميرو، والمهاجم امامك ترميها شمالا ويمينا وفي العمق وفي الخلف وفي الامام ولا تحتفظ بها بهذا الشكل. الانطلاقة والتمرير في اتجاه جوزي لويس جوسلو. بوم في الزاوية اليسرى، ضربت في العارضة الافقية ودخلت. جول. ديبورتيفو لا كورونيا يعدل النتيجة أمام الريال في سانتياغو برنابيو، يبعث اللقاء من جديد. الريال لم يفوز وديبورتيفو لم يخسر والمباراة لم تنتهي. ما زال نشاهد الأشياء الجميلة من دون شك في هذه المباراة. 19 دقيقة لعب، هدف لهدف صارت النتيجة. ريال مدريد أمام ديبورتيفو لا كورون. ربع ساعة من الشوط الأول كان يعني والانطلاقه السريعه من جانب عناصر ديبورتيفو لا كورون في الهجمات المعاكسه. كره خطيره وصعبه. جوزي لويس خوسيلو يعبد بالريال في ظرف دقيقتين. ديبورتيفو لا كورون يقلب الموازين. ديبورتيفو لا كورون في سانتياغو برنابيو يقلب الخسارة إلى فوز. جوسيلو يتمكن من تسجيل ثنائية تبقى في التاريخ. ديبورتيفو لا كورون الذي سبق له وأن أبقى المدريديين في نهائي كأس الملك في الذكرى المئوية، هو يفعلها اليوم أمام الريال وأمام أنظار رونالدو في سانتياغو برنابيو. دائما بنفس اللاعب. أين كان مخبأ هذا اللاعب جوزي لويس جوسيلو الذي تمكن من التفوق على راموس والتفوق على كايلور نافاس وإضافة الهدف الثاني للريال. جول الحقها يا راموس، الحقها. جول ثاني لديبورتيفو لا كورون الذي صار متفوقا على ريال مدريد. هاي المباريات التي تبدو سهلة كيف هي صعبة. فاسكيز 7 دقائق فات مشاهدي الافاضل. توغل فاسكيز. جول. فعلها الدومينيكاني. ماريانو ينقذ الريال. ماريانو يعين الريال. ماريانو يسجل اول اهدافه مع الريال في الدوري وفي سانتياغو برنابيو. يا سلام، الكرة بالراس امام دفاع يتفرج. يتمكن ماريانو دياز. لوكاس فاسكيز يوزع ماريانو دراس بالراس، خلى الحارس يتفرج. تيتون. يا سلام عليك يا ماريانو يا دياز من امام العملاق ريتشيل سيدري. هدفان لمثلهما. الريال يعود من بعيد. الريال يصاب ميسي من ذهب. توني كروز. جول. فعلها المنقذ راموس، سجل الجول الثالث في الوقت بدل الضائع من عمر المباراة. هذا هو الريال وإلا فلا، هذا هو راموس وإلا فلا. ها هم اللاعبين الكبار الذين ينقذون فرقهم في اللحظات الحرجة. جاء راموس من بعيد، سدد بالراس وسجل الجول الثالث للريال. يعود من بعيد في سيناريو عجيب وغريب. ريال مدريد يضرب الثلاثة اليوم. راموس يسجل هدف في منتهى الروعة. سيشهد التاريخ في نهاية الموسم بأن هذا الهدف
والهدف الذي سجله امام البارسا هما اللذان سيمنحان اللقب لريال مدريد اذا توج باللقب، لان راموس انقص للبارسا نقطتان ومنح للريال نقطة، واليوم اضاف نقطتان لريال مدريد بالراس. عناصر ديبورتيفو لا كورون عارفة بان هذا الطائر المجنون يقدر يتفوق في الكرات العالية، ولكنها لم تراقبه ففعلها. زيزو يفرح، زيزو يحطم الرقم القياسي ويفوز على ديبورتيفو لا كورون بالثلاثية ثاني